أخفيت وجهي عن الأيام مختبئا خلف الشجون، أداري الحزن والألم. ولثت بالصمت أطوي هم موجدة جثى على رئتي حتى بدا سقم. وما شكوت جراحا عشت أحملها بين الضلوع، ورمت الصبر معتصما، فكم رميت بسهم بات يؤلم، وما رددت سهام الغدر منتقما، وما انفردت برأي ظالما أحدا، وكم لجأت إلى الأخلاق محتكما. ولم تطيت جواد المجد متشحا سيف البطولة حتى أبلغ القمم، أو ارتديت لغش الناس أقنعة، ولم أكن أبدا بالزين متهم. وما قصدت معينا ساء مورده، ولا اتخذت خليلا فاجرا أثما،